اهلا حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم vlog جديد، راكم تشوفوا في البحر. اليوم vlog حيبدا من نهار ولا من دقيقة تاع دوكا. Donc décidينا نروحو la plage، درنا فطور خفيف، نضنا الصباح وجدنا، انا قليت les frites، درت شوية تكتوكه، درنا عفسات خفاف هكذا، ومن بعد كي كملت كامل درتهم في les porte-manger. هذا حموزي. Donc قلت لكم درتهم في les porte-manger باش يبقاو هكاك سخونين. قليت الطرشي الحار، حاجات خفاف، درت سلاطه، ومن بعد كي كملت كامل درتهم في porte-manger. هنايا وريتكم واش كنت حنلبس. هذه la tenue تاعي جاية في ال noir، بزاف هايلة، ونحبط بها قباله، c'est pas obligé نلبس لها عفسه من الفوق ولا نجيب ال bonnet تاعها وكامل، وساعدتني. ومن بعديكا رحت، قال لي حمودي نفخي لي la bouée، نفخيها لي، نفختها له، ها هي لكم انا. Après لبسنا كامل حوايجنا، الدراري البنات لبسنا كامل وخرجنا. Bon، دينا معنا parasol، طابله ما ديناش، دينا هكذا فاش نحطو، دينا كرسي والقفف تاعنا bien sûr. هنا كنت خارجه، كنت رافده ال panier تاعي وال parasol، ها هي ليكم. هنا كنت نقول لهم هيا زربوا زربوا، وهنا زوجي قال لي نرفد ال parasol، ها هي لكم البنات. هما من البحر ماشي بعيد، وكان بزاف هايل والنهار كان مشمس. هذه هي، هنا كنا نمشو حابطين، وكان البحر عجبني بزاف. علاش؟ ما كانش مهول على جال دراري وكامل، كان calme والغاشي كان ما كاش. هنا كنا روحنا مع الصباح، رحنا جويت 10، 10:30، يعني رحنا بكري، فطرنا في la plage وكامل، ومن بعد ما لقيناش الغاشي سطالينا ال parasol وكامل. شوفوا هنايا، شوفوا البحر كيفاش كان، واحد المنظر يا البنات الله يبارك ما شاء الله. شوفوا، والله غير عندنا بزاف الصوالح في الجزائر، والله شوفوا نعمة الله، شوفوا والله شي مناظر يعني ما يروحوش من البال. شوفوا، قلت لكم هنا ما كانش كاين الغاشي بزاف. هنا كنت سطاليت لهم ال parasol انايا، زعما كنت راجل l'essentiel. هنا درنا قعدة هايلة هايلة هايله، ومن بعد بدينا قعدنا ريحنا شويه، ثم ديكا رحنا نعومو. Déjà كما راكم تشوفوا هنا الدراري déjà بداو يعومو. هذيك بنت عمتي قاعدة تفيلمي فيهم. Donc قلت لكم ريحنا شوية، بعد دخلنا نعومو. بمناسبة البحر كان مليح، ما هو بارد ما هو سخون. هي شوفوا، في الاول كي تدخل تلقاوه بارد، من بعد تولفوا شوية شوية يبدا يسخن، بعد كي تدخلي تقولي c'est bon ما نخرج. شوفوا هنا زوزي عجبو الحال، ملي دخل ما خرج، قال لا خلوني نعوم وحدي وحدي، ما كاش دي توشي. بصح البنات ماشي هو كاين البحر الداخل فيه الحجر، c'est obligé نلبسو صنادل ولا بلايغ ولا، parce que هذاك الحجر يوجع بزاف. هنا بنت عمتي راهي تبلونجي وتعوم وانا نصور فيها. درنا راينا، واش نقول لكم، قلت لها انا راكي عوامه ديتي championne. من بعديك ريحنا شويه، من بعديك فطرنا. Donc السلاطه ما دوزنتهاش في الدار، كي جبتها هنا دوزنتها. زيد تاني وشنو، فطرنا مع هذاك المنظر الرائع تاع البحر، غير تشوفوا تفتح لكم الشهية، تجيكم الماكلة، تجيكم كامل صوالح الله. هذه هي البنات، خفيفة ظريفة، ولازم واحد ينحي شوية على خاطره، نخرجوا كامل. هنا دينا كامل sandwich sandwich، وقعدنا نتأملوا بهذاك البحر وناكلوا، تعرفي تحسي بهذاك الساندويتش يكون عابط. وهنايا يعوموا، قالوا لي صورينا صورينا، نصور فيهم. شوفوا زوزي ملي دخل ما خرجش، من بعد خرج قال لي برد برد برد. بعد لبست له يماه وضربها بواحد الرقله ما حبش كامل ينوض. احنا مع العشية جينا طالعين، صورت لكم شوية شويه. شوفوا انا واش كتبت لكم، كتبت لكم اسم قناة يوميات ايويا باش نتفكروا. ما طلعنا للدار، شوفوا درنا عشا خفيف ظريف، شوية فريت الحارة هكا، دجاج مشوي، سلاطه، وكملنا تعشينا والحمد لله. وداز النهار بزاف بزاف شباب. انا نقول لكم بقاو على خير حبيباتي، ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog تاع اليوم. ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires هذوك الشابين. نقول لكم بقاو على خير، مع السلامة.